معكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين ومرتاحين. شوفوا ايش نزل. طبعا انا عندي زواج المال صيد، خلي اشوفكم. هذا مال قبل 3 ايام، زاج شو اسمه منسول، وهذا زاز فرخة ما معوف هاي الزاز. خلي ستك. طبعا هنا اكو حنطة، راح الاقي بس يشبه الاكل اشوفكم هذيك وارجع عليه. شوف هاي طبعا هيك خانات، خلي اشوفكم. هاي هسه قبل نص ساعة مسكتها. طبعا بيها رقم اخضر، خبرت على راعيها. ما كنت حاطين حتى ياكل موي. خبرت على راعيها، قال انطيها اكل ومي وطيرها. طبعا صيد الزاج قلت له خضرة ويا الاحمر، هي والاحمر صدتهم بيوم واحد. هذا زاج الاحمر النسل ايش قدات تنزلوا حتى لا كتفتوا، بعدين سعفاتهم مفتوح. وانا هذا هي انا هسه حتى مفتوح. هذا الزاج الاحمر وينه؟ وانه يروح يدق الناقصة. لا هذاك على البلوك. حتى فتحته نحاول نشوف اذا جوعان بالكت بيدنا. ثواني والله فاطس جوع. خلينا نحط العلبة هنا. طبعا والله شباب تو نزل، طبعا بعيد مو عبالكم. خلينا نحضر له اليد اليمينة. راح. المشكلة خاف لا اضربه شقف. هذا الزاج الاحمر ما صيد. خلينا نحاول. خايف. خلينا نمسك لكم هذا الزاج الاحمر نشوفكم ايش هي انجاجة. طبعا ايدي ماسكة الكاميرا، قلت على اساس امسكه من هاي، رجع حول. شوفوا هاي حنطة هنا حاط. هي ثواني. الطول كلها التمت الا هو. شوفوا هذاكم. دجاجة. ازاز. هذا حجله. خلي اشوفكم جناحهم. تعال قولون تشوفوا. يعني اليوم صايدين دبل. الدجاج الذي خضرة. ايش بيها؟ كل شي ما بيه معه. خلي اشوفكم وين جبت طيور جدد. خلي نشوفكم اول طيران. هاني خلي نسد اكيد. جبت لكم رختة. شوفوا هاي واني. هاي الطيرة الشذروية مالي القديمة، كانت ويا طيور القديمة. مو مديته يم صديقي قبل لا ابيع له طيور، والمهم هاي الساعة رجعت اخذته، اشتريته منه. وهاي واخذت هذا وياها الفحل، فحلة وزوجها. وذيك الطيرة وين رخت؟
الرختة هاي الطيرة الرختة. طبعا هدلة حلو. وهاي الطيرة البصفر. وهذا الزاج الأحمر. شوفوا على هاي البصفر. هاي الزاج الأحمر. شوفوا كنت تطلع الطيور الصبح كان هنا هات على هاي الزاوية. شتيتها كلش داحق منسول مو مقصوص منسول. فشتفتو بعدين فتحت ذيك الخضرة. طبعا هسه العطور كلها مفتوحة. طبعا خلي اقول لكم انا مكتفة. تذني هسه شوفتكم انا مكتفة وهاي الطايرة همين مكتفة. طبعا من الطيور اللي جبناها كلهم ضيعت بس من النروع. الباقي هاي الباقي ما شاء الله يعني كلها ثبتت وجلدت. ذاك زاجل شوفوا بعيد. فهاي الطيور. طبعا ما بنيت اصور بس نجاحط قلت خل اصور. هو نزل وينه يريد يفلت. طبعا زاز همين راح اعوف يومين 3 ما سات ولا ريشة مثل ما شفتوا بالفيديو. همين اعوف يومين 3 يومين 3 وافتح. فحبايبي لين راح انهي الفيديو. يريد يطلع. وين هاي؟ شو تريدين جاية فوق راسي؟ وين نزلتها؟ ايه هي يعني. هاي الحبرية ما شاء الله. فحبايبي لين راح انهي الفيديو لا تنسوا لايك والاشتراك تفعيل زر الجرس. تحياتي لكم.